مرحبا بكم، وفي هذه الحلقة سأشارك معكم توقعاتي عن السوق، وخاصة بعد انهيار لونا والتصويت الجاري على تقسيم الشبكة الحالية إلى لونا كلاسيك وتيرا لونا، وكذلك في ظل نزول أسعار أسواق الأسهم لأكثر من 20%. وبالتالي نحن الآن رسميا في بير ماركت، أي السوق الهابطة. وبالتالي معرفة مستويات هذا الهبوط في الأسعار خلال الشهور وربما السنوات القادمة مهم جدا للشراء بأرخص الأسعار باستخدام بعض مقاييس علم البيانات المستخدمة لتحديد مستويات نزول الأسعار، أسعار البيتكوين والعملات البديلة عموما. وطبعا ما في داعي أذكركم بالاشتراك والدعم بالمشاركة والإعجاب كي لا تفوتكم الحلقات القادمة في ظل شتاء العملات الرقمية، ونستفيد قدر المستطاع من انهيار الأسعار والشراء بأفضل الأسعار. تمام؟ ونبدأ بمؤشر ال 200 Simple Moving Average الأسبوعي. هذا المؤشر مهم يسبق السوق الهابطة. هنا نلاحظ أنه يلعب دور الدعم مع وجود ويكينج للأسفل، وهنا أيضا لعب دور فترة تصحيح كبيرة وشراء العملات، وشكل نموذج المثلث التصاعدي قبل الانطلاق وصعود الأسعار. في ربيع 2020 نرى أن الأسعار انهارت تحت هذا المؤشر، وحاليا لا يزال سعر البيتكوين بعيدا عن هذا الخط، خط ال 200 السمبل موفينج افريج، وهذا يتطلب نزول البيتكوين على الأقل 25% كي يصل ويلامس هذا الخط. وطالما رأينا نزول الأسعار تحت خط ال 200 Simple Moving Average، وفي آذار 2020 الإغلاق الأسبوعي حصل تحت هذا الخط، وفي مثل هذه الأوقات الأمور تصبح مخيفة. أغلب المستثمرين الصغار تهرب من السوق، مع أن الأصح هو دخول السوق في هذه الأوقات حين يهرب منها الآخرون بسبب الخوف الشديد، لأن هؤلاء الأشخاص سيعودون عند صعود الأسعار ليشتروا بأسعار أعلى، وأنت ستحقق الربح على حساب خوفهم واستثمارهم. تمام الحكي؟ هذه الصورة السابقة والشرح السابق يحتاج إلى تحديد المزيد من المستويات. إذا سعر البيتكوين إذا وصل الخط ال 200 السمبل موفينج افريج، فالقاع سيكون عند السعر 21-22 ألف. فهذه المنطقة أنا عندي ثقة كبيرة أننا سوف نصلها في الشهور القادمة. في ظل التضخم، رفع أسعار الفائدة، الصراع الروسي والغربي، طبعا هذه المؤشرات الجديدة يلي رح نحكي عنها هي ال50 الأسبوعي Exponential Moving Average، وال200 الأسبوعي كمان ال Exponential Moving Average. وبالتالي نلاحظ أن هذا الخط الأسود كان خط دعم هنا، وهنا الأسعار نزلت تحت هذا الخط لشهور، ونفس الأمر هنا. والنتيجة الهامة يلي حاب إنك ما تنساها هي كالتالي: خط ال 200 السمبل موفينج افريج هو أفضل من خط ال 200 الاكسبوننشال موفينج افريج الأسبوعي لتحديد قيعان سعر البيتكوين وبالتالي بقية العملات الرقمية البديلة. المهم، الخط الأسود حاليا يعطينا صورة واضحة أن هناك احتمالية كبيرة للنزول عند الخط ال 200 السمبل موفينج افريج الأسبوعي. لاحظوا معي أن التداول فوق الخط الأزرق هنا يليه انطلاق الأسعار لمستويات أعلى وتحقيق أرقام قياسية جديدة، وهذه المرحلة تجاوزناها في الشهر الرابع من الماضي في هذه السنة وأصبحت خلفنا الشهر الرابع 2022. في صيف السنة الماضية 2021 الخط الأزرق كان دعم، وبعدها شفنا رقم قياسي جديد للبيتكوين، وحاليا هذا الخط الأزرق تحول إلى مقاومة. كلام مهم منذ بداية الشهر الأول من هذه السنة 2022، وفي حلقات سابقة دائما كنت بكرر أنه الوقت ضيق لحصول رقم قياسي جديد في هذه السنة، وفعلا هذا الكلام تم، وتركيزنا حاليا انتقل إلى هذه المستويات. الخط الأسود، ركز معي هون، هذا الخط الأسود قد يلعب دور الدعم، وبالتالي السعر قد ينزل ويلامسه ويرتد مرات عديدة، وأرجحية أن يخترقه كبيرة جدا في الشهور القادمة، وكما تكرر وحصل في السنوات السابقة، ونزولا نحو قيعان جديدة. وخلونا نكمل مع نفس المؤشرين، ولكن ننتقل إلى التايم فريم اليومي ونحكي عن تقاطع الموت والتقاطع الذهبي. نسبة نزول الأسعار
قبل وبعد تقاطع الموت متفاوتة بين 70% قبل التقاطع و55% بعد التقاطع خلال السنوات 2014 إلى 2018. لكن هذه النسب في نزول الأسعار كانت متقلبة وغير منتظمة عام 2019، والنزول كان بنسبة 53% قبل تقاطع الموت، ثم حصل تقاطع ذهبي، ثم حصل تقاطع الموت، ثم من جديد وقبل انطلاق الأسعار حصل تقاطع ذهبي. نسبة النزول ب40% حصلت بعد تقاطع الموت الثاني بعد التقاطع الذهبي الأول، وهذا أمر يخالف السنوات السابقة، ولكن النزول كان إجمالا بنسبة 93% للتقاطعين، وانتهى برقم قياسي جديد السنة الماضية بالشهر الرابع 2021. تمام؟ وننتقل لتقاطع الموت السنة الماضية 2021، ونسبة النزول كانت 52%، وبعد التقاطع لم يكن هناك نزول أبدا، بل كان تقاطع ذهبي متبوعا برقم قياسي جديد عند سعر 69 ألف دولار للبيتكوين. وفي حلقة سابقة ذكرنا سبب نزول البيتكوين من سعر 69 ألف وإلى اليوم الحالي. في الشهر الأول من هذه السنة 2022 حصل تقاطع الموت من جديد، سبقه نزول بنسبة 42%، وبعد تقاطع الموت هنا النزول حاليا أصبح بنسبة 35%، وهي أقل نسبة نزول للأسعار قبل وبعد تقاطع الموت في كل الفترة السابقة. أي بالمقارنة مع السنوات السابقة فالأرجح أن النزول مستمر إلى مستويات أدنى من مستوى السعر الحالي، ولكن حاليا يجب وضروري جدا أن يتم كسر مستوى سعر 28 ألف دولار ويتحول إلى مقاومة لكي ندخل مرحلة النزول نحو مستويات أدنى، لأن البيتكوين إلى الآن يحترم مستوى سعر 28 ألف دولار. وبالتالي السؤال الحالي الذي يجب الإجابة عنه هو: ما هي مستويات نزول الأسعار المتوقعة في الفترة القادمة؟ فترة البير ماركت، السوق الهابطة. بناء على نسب السنوات السابقة تاريخيا فهي كالتالي: النزول إلى مستوى سعر 23,700 دولار، النزول إلى مستوى سعر 21,000 دولار، والنزول إلى مستوى سعر 18,000 دولار. طبعا هام وقبل ما أعطي أي مستوى أنا أرجحه وخاصة للمضاربين، الأسعار قد، وهذا نادر الحصول إذا أخذنا بالحسبان الأزمات الصحية والعسكرية والتضخم ورفع الفائدة، فقد ترتد الأسعار لمستوى ما بين 30 و 35 ألف، وهذا أمر نادر الحصول كما قلت، ثم تعود لتنكسر نزولا لهذه المستويات. وهون هو أهم جزء من هذه الحلقة، ركزوا معي. بالقسم الأول من الحلقة استنتجنا أن مؤشر 200 Simple Moving Average هو أدق لتحديد القيعان، وبالتالي وبحسب البيانات السابقة فأنا أرجح نزول سعر البيتكوين إلى مستويات ما بين سعر 23,000 و 21,000، ولن أتبع خوفي. هذه المنطقة هي المنطقة التي يتوجه نحوها مؤشر 200 Simple Moving Average، وعند النزول لهذا المستوى وبسبب الخوف الشديد قد نشهد غطس سريع ومؤقت أي ويكينج لمستوى 21,000 و 18,000. شخصيا مستوى 23,000 و 21,000 هي منطقة شراء لن أفوتها لدخول السوق. انتبه، أنا قلت منطقة شراء وليس سعر شراء، منطقة شراء. لكن من سعر 18,000 إلى 13,000 نزولا، 18,000 نزولا إلى 13,000، فهو أمر ضعيف جدا جدا بسبب التبني الكبير الذي حصل في السنوات السابقة للعملات الرقمية. شخصيا لن أنتظر هذا النزول، وإذا حصل كان بها. وتذكروا أنه عند الخوف الشديد، انهيار الأسعار وهروب المستثمرين، يتم جني الأرباح الكبيرة وبأضعاف مضاعفة. وأخيرا، ما هي آراءكم بكل هذه البيانات والتحليلات؟ والسؤال هو: أي من هذه المستويات أنت ترجحه وتنتظره؟ ونلتقي في الحلقة القادمة عن أفضل العملات للاستثمار في السوق الهابطة بير ماركت، حلقة هامة، فانتظروا.